كل شيء الا رب العالمين. لا، هنا خط احمر. اوقف. برمضان تردون امتحانات؟ مستحيل. دوام اقصد، مستحيل، هاي ما تصير. عندنا عباده وعندنا صوم وعندنا صلاه ونريد ننتهي بهاي الشغله. فالدراسه حاولوا تاجل دراسه، حاولوا تاجلوها، الدراسة تتأجل ورا رمضان، لأن رمضان احنا شهر نريد عبادة، صوم وصلاة، وعندنا هواي شغلات، قرآن. يلا، يعني تخيل اعوف القرآن على مود اقرا كيمياء، ما تصير هاي، ما ترهم يمه. اعوف عبادة الله. وزير التربية، بسرعة بسرعة اجل، بسرعة بسرعة اجل. الله نريد انا ما اقول غير هاي خطوة الابتعاد عن الدين. شوف باوع، اريد نصلي ونريد نصوم، شلون؟ يلا دوام، الغول الغول الغول، شيلوه بسرعة.